اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. سبحان الله عدد ما خلق، وسبحان الله ملء ما خلق، وسبحان الله عدد ما في السماوات والأرض، وسبحان الله ملء ما في السماء والأرض. سبحان الله عدد ما أحصى كتابه، وسبحان الله ملء ما أحصى كتابه، وسبحان الله عدد كل شيء، والحمد لله عدد ما خلق، والحمد لله ملء ما خلق، والحمد لله عدد ما في السماء والأرض، والحمد لله ملء ما في السماء والأرض، والحمد لله عدد ما أحصى كتابه، والحمد لله ملء ما أحصى كتابه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء. والله أكبر عدد ما خلق، والله أكبر ملء ما خلق، والله أكبر عدد ما في السماء والأرض، والله أكبر ملء ما في السماء والأرض، والله أكبر عدد ما أحصى كتابه، والله أكبر عدد كل شيء، والله أكبر ملء كل شيء. ولا إله إلا الله عدد ما خلق، ولا إله إلا الله ملء ما خلق، ولا إله إلا الله عدد ما في السماء والأرض، ولا إله إلا الله ملء ما في السماء والأرض، ولا إله إلا الله عدد ما أحصى كتابه، ولا إله إلا الله عدد كل شيء، ولا إله إلا الله ملء كل شيء.